قلتي محمد الخامس متملق، ما قلتيش متملق. ما رحمه الله. ايه رحمه، اش من رحمه الله؟ متملق رحمه الله. حتى تبون كذاب حفظه الله. وليتي كتواش هل هو تبون او محمد السادس؟ سنثبت. يا شوف، محمد الخامس متملق رحمه الله، تبون كذاب حفظه الله. سنثبت من الكذاب، سنثبت ذلك. انا غادي نعطيك هل نيلسون مانديلا زار المغرب، زار الجزائر قبل الستينات، لا في 61 ولا في 62. ونيلسون مانديلا يعترف وأنه كان بالمغرب وببركان الأبية ويقولها بلسانه. إذا لا علاقة لنيلسون مانديلا بتوراتكم وبكلام التبون، كلام أرجعه العالم بأسره. المواقع كلها تتكلم عن التبون، خرج خرجة عشوائية، كذبة ما بعدها كذبة يزلق فيها جمل. أنا تكلمت على الملك طيب. يقول شعبي العزيز، أما التبون فيقول في حضرة صحفيين إن كانت أي ذبابة تزنزن عليكم أجيو عندي مثلكم بالذباب. أما الأسئلة التي تتهرب منها فأنا أقول للمشاهدين أن ولا سؤال من أسئلتي أجبت عنه، لأنك تتكلم عن ملوك المغرب ولا تعلم من كان يحكمك. ليس لك حاكم عبر التاريخ. فأنت كنت في حضرة العثمانيين، خرج العثمانيين وقدموها على طبق من ذهب إلى الفرنسيين، إلا منطقة القبائل الأبية التي حافظت على استقلالها وحافظت على عنفوانها وحافظت على شرفها، واليوم تؤدي الثمن هذه المنطقة الأبية اللي من هذا المنبر تنقولوا للأمازيغ إمازيغ غينا غلان سلام ربي في اللون أسبقا سامباركي كل عام وأنتم بخير. هذه كان من الواجب أن أقولها في بداية هذا اللايف، ولكن ليس في ذلك من خطأ أو حرج. فسنة أمازيغية مباركة للأمازيغ أينما كانوا، وللأمازيغ الذين يعانون، سكان الأصليين الذين حافظوا على استقلال أراضيهم وحافظوا على نقاء الأراضي الجزائرية التي تقولون اليوم، ألا وهم القبيليين، منطقة الجبال، منطقة الأحرار، الذين تعرضوا ويتعرضون لمختلف أنواع التهميش والتنكيل ومسح الهوية واجتثاث الأرض وحرق الأشجار. هذا هو التبون الذي يمثل نظام الكابرانات، النظام الذي في حضرته توفي 4 مليون جزائري. وأنت تتكلم عن محمد الخامس. هل استطاع محمد الخامس أن يقتل 4 مليون مغربي؟ هل استطاع الحسن الثاني أن يقتل 4 مليون مغربي؟ هل استطاع محمد السادس أن يقتل 4 مليون مغربي؟ شتان بين الثرى والثريا، شتان بين الكابرانات حكم العسكر، وشتان بين حكم ملكي نزيه يمثل علاقة الأب بالابن. هذا هو الفرق. أنا هنا أؤكد وأقول أن أجوبتي في هذا اللايف لا يجاوب عليها. أنا كنجاوب على كل أسئلة، والماثل أمامك يتهرب من الأجوبة، ولا زلت مصر أيام محمد الخامس. من كان يحكمك؟ من هو رئيسك؟ من هو ملكك؟ من هو إمبراطورك؟ شكرا لك أخي ياسر، أنا أشكرك شكر جزيل. أخي قادر، خذ راحتك في الوقت يا أخي، خذ كم ما تشتي. المهم نعود الجواب الآخر. لو كان لي ملكا أثناء الحكم الفرنسي مثلك لكفرت به ولا خرجت عنه. يعني كان حركي ملك حركي متعاون مع فرنسا ثم يبقى ملكي وأنا فخور به. لهذا ما ناش متفاهمين في المبدأ، في المنطق ما راش عندنا نفس المنطق. أنا لو كان ملكا عندي أو رئيس أثناء الحقبة الفرنسية ويبقى رئيس أكفر به ولا إذا مالك يكون مالك وقت فرنسا. هذا الملك كيفاش كان مالك وقت فرنسا؟ إذا فرنسا كانت راضية عنه وبقى مالك.
هذا هو المنطق اللي ما ناش متفاهمين عليه. لما تتكلم وتروح التبون، انا غادي نتكلم معك. انا كنت ابحث عن كلمه الكابرانات، والكابران الاول في المغرب اللي هو رئيس الاركان اللي هو محمد السادس. الكابران الاول في المغرب هو محمد السادس حسب الدستور المغربي، هو الكابران الاول. وغادي نسمي لك الامور بمسمياتها. النظام العلوي الصهيوني التي تستعمله اسرائيل وفرنسا كالقفازات باي امور وسخه في افريقيا ولا مع الدول العربيه ولا في الحرب الفلسطينيه الاسرائيليه، انا غادي نسمي لك الامور بمسمياتها. انت لما تتحدث على 250 الف، ما عندكش انت راك تتكلم كيما سليمي. لما نشوفوا دكتور سليمي ما غاديش ننتظر انا من سائق شاحنه دكتور ويتكلم على الجوارب وغيرها. سائق شاحنه عادي ما يتكلم لا بالارقام ولا بمصادر. ما لك علاقه من شغله، ما لك علاقه من شغله يا قادر. أه؟ لا تدخل في شغل الرجل، هذا شغله ما لك علاقه فيه. ما تكلم عني، انا اتكلم عنه. لا ما اتكلم عنك، ايش اتكلم عنك؟ لا تكلم عني، انت ما سمعتش. تكلم عني ونتكلم عنه. ماذا قال عنك؟ والله لا سكته. ماذا قال عنك؟ لا هو السامي قال لك علاش ما سكتش؟ قال لك تتملق الي وكلش. لماذا لا تسكت؟ انت هذا مو سبه يا اخي. انا لاحظت كل مره اريد اتكلم تقاطعني. والله ما اقاطعك يا اخي. انت ذكرت انه سائق شاحنه، قول لنا انت ماذا تعمل؟ ما هو شغلك انت؟ مشكلة أنا ما نقولش أنا أعمل. أنا بطال أنا بطال. خلاص إذا هو أفضل منك من حيث الواقع. معليش هذه داخلة في المساندة. خلاص تفضل يا أخي تفضل. اليمنية للأخ المغربي عادي يليق له حماية ويليق له مساعدة. لولا تتدخل أنت سيغرق مسكين، خاصة والله ما تدخلت نهائيا. لا تتدخل عادي. الأمور الناس يتحكم بيناتنا عادي. الناس يتحكم عادي. أنا من بعد نقص التدخلات تاعكم، نقصهم عادي ونخلي بين مواجهة بيني وبينه ونشوفوا ماذا قال وماذا قلت. إذا لما تحدثوا على 250 ألف تم عندك حتى مصدر. ضحايا العشرية السوداء هم 122 ألف ضحية. وكان كاين الإرهاب. أكبر دليل على الإرهاب أن الحسن الثاني رحمه الله كان يرعى الإرهاب، منهم العيايدة وغيرهم، وجابتهم المخابرات الجزائرية وسلمهم لهم هو. إذا أنت كنت ترعى الإرهاب، أنت كنت دولة راعية للإرهاب الجزائري. إذا أكبر شاهد على الإرهاب هو المغرب بنفسه. أكبر من ساعد الإرهاب لقتل الجزائريين هو المغرب والحسن الثاني. ونقدر نسمو إنسان متعاون مع الإرهاب هو إرهابي على كل حال. فيما يخص الكاذب، أنت لما تقول كاذب وما كاذب، نيلسون مانديلا جاء تدرب في قواعد جزائرية أثناء الاستعمار 61. كانت تقريبا الحرب في إطار النهاية، وبعدها ذهب لإفريقيا وسجن. وبعد خروجه من سجنه جاء أول زيارة خارج بلده هي الجزائر، ويقول لك أنا جزائري صوت وصورة. ويقول لك أن الحج وعرفات كذلك يقولها أن المجاهدين والشهداء يحجون إلى الجزائر. إشعاع الثورة اللي عندكم أنها عقدة من جهته، من الحسن الثاني ركب لكم العقدة من جهة الإشعاع الثوري لأنكم لم تقوموا بثورة. أنتم دعيتم فرنسا تحميكم وبقيت تحميكم بخروج. خرجت بمعاهدة اكس ليبان لحد الآن تدفعونها. حتى في كرة القدم لا يمكنك أن تفوز على فرنسا. نرجع للكذب. الكذاب وسنثبت من الكذب. محمد السادس الكذاب. محمد السادس يعني نقولها لك أنا قلت تبون كذاب وأنا كنت محترم لك الملك تاعك. الكذاب في حواره يقول جدي رسول الله، كما قال جدي رسول الله. يكذب على رسول الله. اولا ليس جده، وعيب انه يكون جده هذا الاخر. ثانيا يقول جدي رسول الله. اللهم كثر حسادنا. بحثنا عن هذا الحديث الشريف في البخاري ومسلم. البخاري اللي حلفوا عليه الجنود بخارى، بعد نرجعوا لهم. البخاري ومسلم وجميع الكتب لم نجده. اذا فرق بين واحد ربما كذب غلط. انت الملك تاعك كذب على الرسول صلى الله عليه وسلم، والمشكله ان الشعب كومبلي هنايا يطبل له ويقعد يخلق له في التبريرات. الملك تاعك كذب على الرسول صلى الله عليه وسلم. كذب على الرسول. يقول له جدي اولا، هذه معليش نغمض عيننا، ولكن يقول كما قال جدي، وحديث لا اساس له لا في كتب التاريخ ولا في صحيح مسلم ولا البخاري. وعادي أنتم تحلفون في البخاري مع أنكم أعرف الناس بالبخاري. لما تكلم عن الكراغلة هو زواج التركي من غير التركي. الفاتح محمد الفاتح القسطنطيني حاكم الدولة العثمانية كان كرغولي، كان أبوه تركي وأمه أجنبية. الحاكم أنت ما تعرفش هذه الأمور، راني قاريك فيهم، قرأ تعلم اكتب. الفاتح كان كرغولي. الفاتح كان كرغوليا باش تفهم. أنت
عندك سموهم عندك احفاد عبيد البخاري. لهذا تلقى الاخوه المغاربه شويه عندهم سلاله تاعهم، تشوف الخلقه كل واحد وخلقه، وعادي اخوه مسلمين عندهم هنا لا ماشوار شويه كبيره، لانهم من سلاله كاين بزاف افارقه جاءوا كعبيد، جاء بهم السلطان ليقتل شعبه. ولما كانوا، تخيل الاخوه، كانوا غير مسلمين لم يحلفوا على القران، حلفوا على البخاري. اول مره ترى في تاريخ الدوله الاسلاميه ان ناس تحلف على صحيح البخاري، ولهذا يسموهم جيش البخاري. معروفه قصه جيش البخاري هذه. ينبغي ان تؤكدها. ياسر اسمح لي دقيقه. يعني العدد الذي قتل في العشريه السوداء 127 بس. تدخل. لا انا اصحح رقم. لا اصحح رقم. انت قلت 122. ياسر قال يا اخي يا اخي مالك صلي على نفسك كرايو. قول لها خليني اتكلم. قول لها لا يا اخي انا اريد افهم. خلي اعطينا انت بتعتبرني انا دميه قدامك يعني؟ اسمع، اعطينا ساعه وخلينا نتطاحن هنا. خلينا يا اخي المتطاحن موجوده. انا الم النقاش الان. اريد اوجه اسئله للضيف. انت مالك دخل انا اوجه له اسئله هو. يا اخويا استضيفه وحده. يا اخي اذا انت لا تريدني ان اوجه لك اسئله لن اوجه لك. انا اوجه لياسر يا اخي، هو قابلني. قلت لي مقابله بيني وبينه. خلينا انا هنا اريد ادير المقابله. الهيرة من المدرسه الجزائريه مع المدرسه المغربيه. خلاص يا اخي، وانا انتوا عند المدرسه اليمنيه. انا اللي بقى الجزائريه مع المغربيه بدون. طيب سؤالي ياسر. الملك محمد الحسن الثاني داعم للارهاب وتدعمون الارهاب. هل بوضياف وبوتفليقه وهؤلاء كلهم من ضمنهم؟ انا افهم هذا الموضوع. انا افكاري انا بس اعطيني سؤال. خلاص هذا السؤال يا اخي، هذا السؤال. الا اذا اعدت نفس الكلام تاعه يعني انت تحت حمايه اسعد. دبر راسك، سير تعود راسك. انا ناخذ كلامي. سكر المايك. لا عدت نفس الكلام ولا نفس يا اخي اسكت خلاص اسكت. سكر المايك. اغلق المايك. والله العظيم هذه ما طريقه مقابله. اسكت. تكون طريقه ولا ما تكونش؟ احترم وقتي. اسكت. احترم وقتي. اسكت. خلاص وقتك. اسكت يا قادر ليش معقد الموضوع؟ هذا وقتي. مالك صلي على النبي. ليش لا فهمنا كيما اسعد في الخاص. اسكت. انا ما تفهمش معك. هذا يبين انك انت واسعد تآمرتم علي. انت واسعد تآمرتم علي الان. قلت لك في الخاص لا نتدخل. لا تتدخل وانت تتدخل. يا اخي قادر يا اخي انت تدير حوارات. هذه من البديهيات في الحوارات. يعني لازم انا اسالك انكش الم الحوار. أنا ما جيت يعني هل انت تفهمت يا اخي؟ اذا لحظه هل تفهمت انتم تفهمتم مع بعضكم؟ لحظه يا اخي لحظه. انت تريدني لا اتكلم؟ خلاص يا اخي انا مع السلامه. انا ايش لزمتي؟ انا مع السلامه الى اللقاء. لا ايمن، لا اسعد، لا لما تساله على الارهاب لانني انا تكلمت ليه، لماذا تتكلم على امشي لما تتكلم على بوضياف فانتم تتكلم على بوتفليقه. لما تتكلم على بوضياف وبوتفليقه يعني انت تساعد فيه. انت اخي يرحم امك يا اخي، يرحم ابوك ووالديك، يرحم لي والديك، يرحم لي الوالدين. انتم هو اخي ياسر رجع عن سرت ياسر. اسعد لما تتكلم ماذا قلت انا اوكي انت تنشط الحوار، لكن لما تتكلم على بوضياف والاخر انت توجه، انت تساعد فيه. انت لست طرف حيادي هنا. يعني انت تقول ماذا يقول. اسمع ياسر، الله غير اللبس. يكتبون عليه امور لبس الاسود والله كشخه. خلاص اسكت يا صاحبي، اسكت. خلينا نجاوبوا. صافي اسكت، راه خديتي نص نهار. طيب انا اريدك ياسر، خذ وقتك الان. دعوني أنا الذي أريد استفسار كيف أنت وأسعد تفاهمتم وأنت الآن تقول له ليس هذا ما تفاهمنا عليه. هل كنت معكم أنا؟ كيف تفاهمتم في غيابي أنا؟ في الخاص أنت فضحتي راسك. أنت دابا أنت فضحتي راسك. أنا في الخاص نتكلم في الخاص. أنا لم أتكلم مع أسعد في الخاص. أنا كان إيميل مرحبا بك عندي مع عبد القادر. أنا ما دخلي فيك أتكلم عن وأنت تبكي يا أسعد يا أسعد يا أسعد يا أسعد يا احبس المايك يا احبس المايك. أسعد أنا خليه لي وحدي
سآكله أكلا هنا. واتاش غتاكل؟ راكم كنا نخافوا من الدجاج ما نريشوش. خليك وحدك يا اخي، كيف خليك وحدك؟ انت تساعده لما تقول له بوضياف وبوتفليقه. يا اخي هذا من البديهيات عند وانا اللي مغربي، انا اللي غنعطي له اسعد الافكار على المغرب، لا انت ولا هو. اجي انا يمني، هذه من البديهيات.